احبائي في كايرو دار، اهلا وسهلا بيكم والمراجعه النهائيه وليله الامتحان. نكمل مع بعض اسئله التشويسز. بيقول لي I am sorry I didn't space you. You look completely different. واحد شاف صاحبه كده بعد فتره طويله بيقول له Oh I'm sorry I didn't شطار recognize you. لان recognize معناها ايه بقى؟ معناها انك انت كنت تعرف الشخص ده لكن غاب عنك فتره، تغيرت ملامحه، تغير شكله، يبقى couldn't recognize him. تمام كده؟ You look completely different. ده بيأكد المعنى بتاعنا You look completely different. Most secondary school teachers in one or two subjects. معظم مدرسي الثانوي متخصصين في مادة واحدة أو مادتين طبعا. Specialize, work, achieve, concentrate يركز. لا قلنا طبعا specialize in متخصص فيه، وخدنا الكلمة specialist اللي هو المتخصص. The doctor referred me to a specialist. دكتور حولني إلى طبيب متخصص. Experiments are used to التجارب المعملية تستخدم are used to test. لاحظوا ممكن تيجي للتشويس أصلا في كلمة test مثلا، يبقى are used to test. ممكن كمان تبقى في الكلمة الأولى بدل ما experiments يقول لي experiences. تمام كده؟ أو ممكن تفهم ذا mistake. فخلي بالي يعني ممكن تيجي تشوز يقول experiments ولا experiences. تمام كده؟ are used to test ونكمل طبعا scientific A. ولا يقول لي مثلا find the mistake. Experiences are used to test scientific theories. طبعا لا، الصح بتاعنا experiments وكلمة test وكمان كلمة theories مع بعض. ودو كمان do experiment. do experiment مش make experiment. do experiment to test scientific theories. theory نظرية، thoughts أفكار، models نماذج، process أو processes عمليات، وtheories نظريات. المفرد طبعا theory THEORY. تمام؟ We are space my brother's birthday next weekend. We are enjoying, remembering, celebrating, developing. احنا بنحتفل بما اننا عملنا ترتيباتنا فاستخدمنا اللي هو productive present اللي هو present continuous مضارع مستمر. فهنا بالتاكيد بنتكلم على حدث رتبنا له، ده عيد ميلاد، فبالتاكيد we are celebrating بنحتفل. تمام؟ My favorite space when I play football is goalkeeper. لما بلعب احب دايما او مكاني في الملعب ان انا حارس مرمى. مكاني تبقى my position مش my place، مش المكان اللي بقعد فيه، لا نوزع اماكن بقى، مثلا سترايكر ولا ديفندر مثلا ولا جول كيبر اند سو اون، فاصبح كده بوزيشن. تمام؟ I wish I space what I was doing at the weekend. I wish I knew. يا ريتني كنت اتمنى في المضارع. I wish I knew. طيب هنا بالنسبه لنا مفيش بدائل. ناس تقول ايه؟ بص كده، هي I wish افكركم بس الواحده العاشره. I wish او if only. ركزوا. I wish بتجي كلكم فيتكم دلوقتي قلم، حاول تكتب كده بسرعه. I wish او كلمه if only او ان ال واي بعدهم فاعل. بعد الفاعل ده كود او would، وبالتاكيد بعدهم مصدر. كود او would دايما بعدهم مصدر، يبقى تمني في المستقبل. يبقى فاعل كود او would زائد مصدر. كود مع كل الضمائر لكن would مع الكل ما عدا I و we. يعني ممكن تقول لي I wish او if only I could او he could get high marks. اسمع كلامي انا، كود مع الكل. تمام؟ طيب او I wish او if only he. تمام؟ would، لكن لو قلت I ما ينفعش اقول كلمة would وجيت high marks. ده تمني فين؟ في المستقبل. باختصار I wish if only فاعل كود او would زائد مصدر. امال في المضارع طقس النهارده حر جدا، تبقى ايه؟ I wish يا ريت كان الجو كويس، يبقى I wish the weather. ادي الفاعل. هستخدم فعل ماضي بسيط بتمنى شيء في الحاضر. I wish the weather بدل ما اقول مثلا was هقول were عشان اعبر عن استحاله حدوث شيء. I wish the weather were fine now. بتكلم على at this very particular moment في اللحظه دي قوي، يعني ممكن تعدي بعد شويه لكن بتكلم حالا دلوقتي. يبقى I wish the weather were fine. اما اقول مثلا انا I don't have a mobile. I don't have a mobile مش معايا موبايل، ده مضارع بسيط.
يا ريت معايا موبايل دلوقتي. I wish I had a mobile. تتمنى فين؟ في الحاضر. ولو حبيت اكمل قاعده اف تبقى I wish I had a mobile I would phone you. would والمصدر. had ماضي بسيط. I wish I had a mobile ماضي بسيط. I would phone you مش ماضي تام عشان مفيش تصريف تالت. طيب لكن لو جيت بقى بندم على شيء في الماضي، احنا خدنا الندم ده، قلت I wish يا ريت كان مثلا عندي وقت كفايه اذاكر فيه. I wish I had. طيب ما كانش عندي وقت كفايه. طبعا كله كان عندك وقت كفايه، تمام؟ 10 شهور بنذاكر. طيب اقول مثلا ايه؟ I wish I had waited. I wish I had phoned my friend. اذا اتصلت بصديقي، معنى كده ما اتصلتش. انا بتكلم على yesterday مثلا، حدث تم في الماضي. فالجمله بتاعتي هنا I wish. ادي I wish ودي كلمه I موجوده كفاعل. يا اما يكون كود او وود او ماضي بسيط اللي هو كلمه نيو، او ماضي تام هاد نون. لا في كود ولا وود ولا في هاد نون، اصبحت كلمه ايه؟ نيو بس هي الصح. تمام؟ ده بشكل بسيط عشان ازاي اعرف اختار من غير ما اخطا. تمام؟ My sister wishes she space harder when she was at school. لما كانت في المدرسه، تاكيد على القاعده بتاعتنا. she was at school، كانت في المدرسه زمان. اتكلم على باست. باست انت لسه قال يا مستر، يبقى لازم ماضي تام had والتصريف الثالث. تبقى my sister wishes she had worked harder. تمام؟ she had worked harder at school. The children were covered in sand when they got home. الاولاد لما رجعوا البيت متغطيين بالرمال. ليه؟ دي نتيجه result لايه؟ لحدث استمر قبل كده اللي هو they had been playing. they had been playing. بيبقى عندي احبائي كده، لاحظوا في فرق لما اقول لك you look tired. you look tired. وفرق لما اقول you look tired. looked ed past. look مضارع. you look tired هتقول لي I have been working for long. I have been working for long. إذا كان الأولى you look مضارع يبقى الثانية have اللي هو present perfect continuous. I have been working for long أو for long time. لكن you look you look tired yesterday بدأت أو كان شكلك متعب بالأمس. you look tired. بالتأكيد إيه؟ هتقول لي I had been قبل منها بقى I had been working for long time. أصبح past perfect continuous. يبقى عندي حدثين تم وانتهوا في الماضي، بس الحدث الاول فيهم استغرق فتره. انا اشتغلت او عملت فتره طويله، فقلت I had been working. I had been working for 3 hours. I had been studying for 5 hours. I had been studying for 5 hours before I went out. قبل ما اخرج انا ذاكرت 5 ساعات. ليه ما بقتش I had studied وبقت I had been studying؟ عشان في كلمة for وبعديها مدة. أصبح ماضي تام مستمر وبعد كده ماضي بسيط. تمام؟ فالجملة بتاعتنا بتقول The children were covered هنا past simple in sand when they got home they had been playing. Number 9. By the time we arrived home we spaced over 500 kilometers. هنا بالنسبة لنا بيتكلم على حدثين، ما بيقولش استغرق قد ايه، بيتكلم مين تم الاول. اللي تم الاول اللي هو احنا سافرنا لمده 500 كيلو فاصبحت باست بيرفكت، وبعد كده وصلنا البيت باست سمبل. يبقى we arrived home we had traveled over 500 kilometers. تمام؟ I expect، اتفقنا قبل كده expect بالذات يتوقع. في فاعل يبقى will والمصدر، ما فيش فاعل يبقى to والمصدر. expect في فاعل will والمصدر. expected will والمصدر، ماضي وماضي. لكن expect ما فيش فاعل تبقى will والمصدر. ما فيش فاعل تبقى to والايه؟ to والمصدر. I expect to pass my driving test when I take it next year. اتوقع ان انجح في اختبار القيادة. He practices space the guitar every day. practice من الافعال اللي بعدها ايه؟ اذا كان expect بعدها to زائد مصدر.
practice ده من الافعال اللي بعدها verb ing على طول. he practiced playing the guitar every day. I regretted. regret بقى regret دايما بعدها حاجه من الاثنين، to مصدر او verb ing، ولكن with a difference in meaning، دايما في اختلاف في المعنى. I regret to يعني اسف اني هعمل كذا. I regret to يبقى I am sorry to. يعني لو قلت I am sorry to tell you that your application was neglected أو was refused. تمام؟ طلب اللي قدمته رفض، فده خبر سيء هقوله لك تبقى I am sorry to tell. I regret to tell. لكن لو ندمان على شيء زي الجملة دي كده، تمام؟ فأنا مثلا انتقدت شخص قدام العامة، يعني طبعا نصيحة على الملأ فضيحة، فانت جيت قدام الناس وقلت لشخص اعمل كذا كذا قدام الناس، فجيت هنا تقول لي بقى ايه؟ ريجريتد انا ندمان على اني انتقدته او انتقدتها قدام الناس، تبقى اي ريجريتد ندمان على فعل شيء عملته. اي ريجريتد كريتيسايزنج، ريجريتد كريتيسايزنج، يبقى ريجريت هنا بعدها فيرب بلس اي ان جي او جيرند. اوكي؟ شيز فيري كين، حرف الجر بقى، كين حرف الجر ايه؟ شطار، كين اون. تمام؟ لان بعدها مين؟ بعدها ناون او جيرند. شيز فيري كين اون سويمنج. لكن طبعا لو في مصدر تبقى كين تو. كين ايه؟ تو. I don't fancy، الافعال فانسي imagine من ضمن الافعال بعدين فعل في ايه؟ ing. I don't fancy watching that film. كنتش تخيل رؤية هذا الفيلم. There is a lot of violence. violence عنف. تمام؟ watches watching. طبعا watching عشان fancy زي ما قلت او imagine يتخيل بعدهم فعل فيه ing مش to زائد مصدر. تمام؟ The film was really enjoyable. I wish you space with us. The film was really enjoyable. I wish you أتمنى you بقى إيه؟ You would be ولا you could be you are you had been. Was بتتكلم على past. تمام كده؟ تمني في الماضي اتفقنا يبقى ماضي تام، تبقى had been. شم النسيم is a day. يوم. الناس كلها تجري بسرعه تختار كلمه when. يقول لك ده توقيت. لا، هو اليوم اللي بيميز، هو يميز. تمام؟ تبقى that او which marks the beginning of spring، يميز بدايه الربيع. تمام؟ My parents have always spaced me to keep fit by playing sports. يشجع شخص على encourage me to. My parents have always encouraged me to keep fit by playing sports أو doing sports. ممكن encourage playing sports، يشجعوا اللعب. encourage playing عادي، يعني encourage ممكن بعدها verb ing أو gerund، وencourage بعدها ايه؟ noun. encourage reading. تمام؟ لكن encourage somebody يبقى to read، تشجع شخص أن يفعل. encourage somebody to read. تمام؟ فهنا my parents يبقى بالتأكيد have always encouraged me to keep fit. When you pass your test you will get a driving what؟ رخصة قيادة، driving license. تمام؟ permission إذن أو تصريح. paper ورق. certificate شهادة. اتفقنا طبعا رخصة، قلنا كلمة license كحفظ أو لمعنى الكلمات. He doesn't want to live a space life. He would prefer excitement and adventure. لو شخص مش عايز يعيش حياة ايه؟ يبقى بيحب المغامرة adventure، بيحب الإثارة excitement. يبقى مش عايز يعيش حياة conventional traditional تقليدية قديمة. لكن daily يومية interesting شيق exciting مثير. تمام؟ Their TV space is very dirty. طبعا window glass gadget، مهم قوي نحفظ كلمة gadget. أي آلة صغيرة بنستخدمها اسمها gadget. لكن طبعا الشاشة الإيه؟ التلفزيون بتبقى screen، ودي الإجابة الصحيحة. Space books used to be very cheap.
الكتاب الورقي اللي معانا، اي كتاب عندنا الكفر بتاعه ده اسمه ايه بقى؟ بيبر باك. بيبر باك، اي كتاب غلافه من الورق بنسميه بيبر باك. فلورنس نايتنجل، اسم شخصيه مالها؟ was born in Italy, went to school in England. اللي اتولدت في ايطاليا ذهبت لتدرس فين؟ في انجلترا. الناس كلها تركز يقول لك فلورنس نايتنجيل، انت بتقول لنا اسم شخصيه. تمام؟ اسم واحده. يعني انت كده عاقل. عاقل اختار مين؟ هو. طب ما هو بتساوي زي ذات. يعني عندك هو ذات. ايه الحيره دي بقى؟ اختار هو ولا اختار ذات؟ نركز قوي، هنلاقي ان في بعد نايتنجيل في كوما. في كوما. كوما يبقى لازم هو فقط، ما ينفعش كلمه ذات. تاني، معروف ان كلمه ذات جوكر، بتيجي مكان هو وتيجي مكان ويتش، يعني عاقل وغير عاقل، مع بيبل ومع ثينكس. لكن لو في كوما قبليها يبقى بتبقى هو او ويتش بس. عايده على العاقل تبقى هو، على غير عاقل تبقى ويتش. مفيش كوما هتبقى طبعا هو او ذات، وساعتها ما يجوش اثنين في تشوز واحد مع بعض. تمام؟ My uncle went to a school in London. He learned to speak English. عمه ذهب لمدرسة في لندن حيث تعلم أن يتحدث الإنجليزية. هناك تعلم، حيث تبقى كلمة where. كلمة where. ليه ما خدناش كلمة which؟ والله لو مكتوب in which تنفع. أو لو مكتوب عندي he learned to speak English in، هتوصل in في الآخر كنت أكتب which. تمام؟ يعني where ما معهاش حرف جر. where ما معهاش حرف جر. لكن which in أو in which. تمام؟ طبعا which في النص و in بتبقى في آخر الجملة الثانية. I went to the bank this morning. Space I needed to take out some money. I went to the bank this morning. I needed عشان أنا احتجت أن take out أسحب بعض المال. So although because and تأكيد لسبب، لأن تبقى كلمة because أو as أو since نفس المعنى. I have felt really tired today. Space I went to bed early last night. ركزوا في الجملة. I have felt really tired today. أنا حاسس النهارده بالتعب رغم إني نمت كويس امبارح أو نمت بدري امبارح. بالرغم من تبقى كلمة although. طب ليه ما خدناش despite؟ ما برضه معناها بالرغم من، عشان despite بعدها phrase مش جملة. لكن I went to bed early last night دي complete sentence close، جملة كاملة، بستخدم كلمة although. تمام؟ I hope that by the end of next week our roof will have been بقول I hope that by the end of next week في نهاية الأسبوع الجاي our roof will be السطح بتاعنا will have been يصلح بالتأكيد. have been أنه مش هيقوم بالتصليح يبقى repaired، عندي verb to be محتاج تصريف ثالث. She has spent much of her career space other women. spend دايما بعديها مدة، هنا much في career وبعد كده لازم يجي verb فيه ing يبقى she spent much في career encouraging تشجع other women. I went to England space a month last summer. ذهبت لإنجلترا لمدة شهر يبقى for a month. أحبائي أظن احنا كده بنقول كلام كتير قوي بنفكر بكلمات المنهج كلها، بنحاول بقدر الإمكان نخليك دايما صاحي مع الكلمات اللي درسناها. حاول ما تفوتش ولا محاضرة من المحاضرات نتكلم عنها، لسه عندنا كتير جدا، عندنا فانزا ميستيك، عندنا كمان خطأ، عندنا ترجمة، عندنا باراجراف، عندنا كتير، عندنا كمان القصة ودي أهم شيء. تابعونا في كايرو، ما تروحوش بعيد. في حلقة قادمة إن شاء الله. Until we meet again, good luck and goodbye.